يسعد علي، يسعد علي، يسعد علي، يسعد علي، أسروهن لك وينين. مشاهدينا الكرام، تتصاعد التطورات العسكرية على الجبهة اللبنانية خلال الساعات الأخيرة بشكل لافت في ظل تقارير ميدانية تتحدث عن اشتباكات عنيفة بين قوات إسرائيلية ومقاتلين تابعين لحزب الله في مناطق متعددة شرق وجنوب لبنان، وسط أنباء عن عملية إنزال جوي تحولت إلى مواجهة مباشرة على الأرض. وبحسب المعلومات المتداولة من مصادر ميدانية ومنصات إعلامية محلية، فإن قوة إسرائيلية حاولت خلال الساعات الماضية تنفيذ عملية إنزال جوي شرق بلدة النبيشيت في منطقة البقاع اللبناني في إطار عملية عسكرية قيل إنها كانت تهدف لتنفيذ مهمة ميدانية داخل المنطقة. إلا أن القوة وفق هذه التقارير واجهت مقاومة عنيفة فور وصولها إلى الأرض بعدما وقعت في كمين مسلح أدى إلى اندلاع اشتباكات مباشرة بين الطرفين. المصادر تشير إلى أن الاشتباكات تركزت في محيط عدة بلدات في البقاع، من بينها النبي شيت وسريعين والخضر، حيث دارت مواجهات بالأسلحة الخفيفة والمتوسطة إلى جانب استخدام صواريخ موجهة مضادة للدروع في بعض المواقع، ما أدى إلى تصاعد حدة المعارك في المنطقة. وتفيد المعلومات الأولية بأن القوة الإسرائيلية التي نفذت الإنزال الجوي وجدت نفسها في وضع صعب داخل المنطقة، وهو ما دفع الجيش الإسرائيلي بحسب التقارير المتداولة إلى تنفيذ عمليات إنزال إضافية في محاولة لدعم القوة الموجودة على الأرض وإخراجها من موقع الاشتباك. في الوقت ذاته تتحدث تقارير غير مؤكدة عن استهداف آليات عسكرية خلال المعارك، بينها دبابة من طراز ميركافا تعرضت لإصابة بصاروخ مضاد للدروع في إحدى جبهات القتال، الأمر الذي ساهم في تصاعد المواجهات بشكل أكبر في محيط الاشتباكات. ولا تقتصر المواجهات على منطقة البقاع فقط، إذ تشير المعلومات القادمة من الجنوب اللبناني إلى اشتباكات متواصلة في محيط بلدة الخيام القريبة من الحدود، حيث تدور مواجهات مباشرة بين قوات إسرائيلية ومقاتلين من حزب الله، وسط محاولات متبادلة للسيطرة على مواقع ميدانية في المنطقة. كما تحدثت بعض التقارير الميدانية عن تحركات لفرق إنقاذ وإجلاء في محاولة للوصول إلى مواقع الاشتباك ونقل المصابين في ظل ظروف قتالية معقدة وكثافة نيران عالية في مناطق القتال. وفي تطور آخر، تداولت بعض المصادر أنباء عن احتمال وقوع جنود إسرائيليين في الأسرى خلال الاشتباكات، إلا أن هذه المعلومات ما زالت غير مؤكدة رسميا حتى هذه اللحظة، ولم يصدر بشأنها أي بيان رسمي من الجيش الإسرائيلي. وتشير هذه التطورات إلى تصعيد ميداني كبير على الجبهة اللبنانية، مع اتساع رقعة الاشتباكات لتشمل أكثر من منطقة في وقت واحد، وهو ما يعكس حجم التوتر العسكري الذي تشهده الحدود في هذه المرحلة. ويرى مراقبون أن الساعات القادمة قد تحمل مزيدا من التطورات، خاصة مع استمرار الاشتباكات وتبادل النيران في عدة محاور، في وقت تتابع فيه الأطراف المختلفة الموقف الميداني عن كثب. حتى الآن تبقى الصورة غير مكتملة بشكل كامل، في انتظار ما ستكشفه الساعات المقبلة من تفاصيل إضافية حول ما يجري على الأرض، وحول نتائج هذه المواجهات التي توصف بأنها من أعنف الاشتباكات التي شهدتها الجبهة اللبنانية خلال الفترة الأخيرة. مشاهدينا الكرام، نحن الآن من قلب تل أبيب أمام مشهد غير مسبوق في تاريخ هذه المدينة. وزارة الحرب الإسرائيلية، المؤسسة العسكرية الأبرز في إسرائيل، تتعرض في هذه اللحظات لهجوم صاروخي مباشر قادم من الأراضي اليمنية، في تطور يفتح الباب على مرحلة مختلفة تماما من المواجهة، مرحلة لا تترك مجالا للتهوين ولا تسمح بقراءة سطحية لما يجري. نعم، ما تشاهدونه خلفي الآن هو دخان أسود كثيف يتصاعد من مبنى وزارة الحرب، وقد غطى سماء المنطقة بالكامل.
قبل دقائق معدودة فقط دوت صفارات الإنذار بشكل متواصل في أرجاء تل أبيب، ومعها ارتفعت حالة الاستنفار العسكري إلى أقصاها، وتحولت المنطقة المحيطة بالمبنى إلى كتلة من الحركة والارتباك والنداءات العاجلة. وبينما كنا نتابع حركة الجنود عند أسوار الوزارة، اهتزت الأرض فجأة من تحت أقدامنا. دوى انفجار هائل تبعته كتلة نارية ضخمة اخترقت الطابق الأوسط من مبنى وزارة الحرب، وخلال ثوان انقلب المشهد إلى فوضى عارمة. القوة الانفجارية كانت بالغة، وقد أدت إلى انهيار أجزاء واضحة من الواجهة الشرقية للمبنى، في حين لا تزال الحرائق مشتعلة في عدة طوابق حتى هذه اللحظة، والدخان يتكاثف بصورة تجعل الرؤية شبه مستحيلة. أصوات سيارات الإسعاف والإطفاء تتعالى الآن، لكن الوصول إلى داخل المبنى يبدو صعبا للغاية بسبب الدخان الكثيف والركام الذي يملأ المكان. المشهد هنا يوضح أن الضربة لم تكن مجرد انفجار عابر، بل استهداف مركز يدار منه القرار العسكري وتدار منه العمليات، واستهداف بهذه الدقة وهذا العمق يربك أي منظومة مهما بلغت من التحصين. المعلومات الأولية، وأقولها بحذر شديد، تتحدث عن إصابة خطيرة داخل وزارة الحرب، إصابة طالت مركزا حساسا للغاية، حيث توجد غرف القيادة والسيطرة وغرف العمليات العليا. هذه ليست إصابة عادية، بل ضربة مباشرة لموقع يعتبر العقل الأمني الذي يدير العمليات العسكرية الإسرائيلية، ولذلك فإن تداعياتها لا تقاس بالدخان والحرائق وحدها، بل بما قد تعنيه على مستوى السيطرة والاتصال وإدارة القرار في لحظات الأزمة. الجنود هنا في حالة ارتباك شديد، بعضهم يصرخ طالبا تعزيزات إضافية، فيما يحاول آخرون تأمين محيط الوزارة خوفا من وقوع هجوم ثان. لقد رأينا بأعيننا عملية إجلاء متسرعة لضباط يرتدون بزات رسمية، وبعضهم كان مصابا بشكل واضح، وسيارات الإسعاف نقلت عددا منهم بسرعة فائقة إلى خارج المنطقة، بينما تفرض إجراءات أمنية صارمة وتغلق ممرات الاقتراب واحدة تلو الأخرى. الوضع يزداد خطورة مع مرور كل دقيقة. نعم، هناك محاولات حثيثة للسيطرة على الحريق، لكن من الواضح أن الأضرار بالغة. المبنى الذي لطالما عرف بكونه من أكثر المواقع تحصينا في إسرائيل يبدو الآن هشا بعد هذه الضربة المباغتة، وأصوات أجهزة الاتصال العسكرية تتردد في المكان، وحديث عاجل بين الجنود يشير إلى احتمال إصابة شخصية رفيعة المستوى كانت موجودة داخل غرفة العمليات لحظة سقوط الصاروخ، وهو ما يفسر مستوى التوتر الذي نراه ويشرح سبب التعتيم الشديد ومنع الاقتراب. الأجهزة الأمنية فرضت طوقا خانقا حول محيط الوزارة، ومنعت الصحفيين من الاقتراب لمسافة أقل من 100 متر، لكن من مكاني أستطيع أن أرى الوجوه المذعورة وأن أسمع أصواتا متقطعة تشير إلى حجم الكارثة.